صباح الورد والفل والياسمين عليكم، عاملين ايه؟ هات البسله حلوه في السوق اليومين دول وسعرها حلو. هات البسله وفصصيها وفي الميه السخنه وارميها وهتريحي نفسك طول السنه. تعالي شوف بقى هنعمل ايه، وبلونها الاخضر الحلو ده اللي يفتح النفس يفضل زي ما هو حتى بعد ما تطلعيها من الفريزر. تمام. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هي نفس ال100 جنيه بتاعت امبارح اللي عملنا بيها السبانخ، هنعمل النهارده بال100 جنيه بسله. هنزل اشتري بال100 جنيه بسله وجزر. تمام. وهفصصها، اجيب البسله سكري وتبقى حبايه ايه مليانه كده، وافصصها كويس قوي، والجزر اقشره واقطعه قطع ايه مكعبات صغيره. تمام. عايزاها المكعبات كبيره، عايزاها المكعبات صغيره، على حسب ذوقك، بس هي لما بتبقى صغيره كده بتبقى حلوه على قد المعلقه. اول مره هحطها في ميه ساقعه عادي من حنفيه، بس هحط فيها شويه خل لمده 5 دقايق 10 دقايق، بحيث ان انا اقتل اي ميكروب فيها، وبعد كده اغسلها 3 4 مرات واصفيها كويس قوي. هحط حله على النار فيها ميه بتغلي، واول ما الميه تغلي هحط لها ملح وخل ومعلقه سكر. الثلاث حاجات دول هيحفظوا البسله معانا ومش هيغيروا لونها، وفي نفس الوقت هيدوها ايه زي ايه ماده حافظه احنا حطيناها للبسله طبيعيه، هتحفظها من السنه للسنه. وهي غلوتين بالظبط، غلوه التانية، يعني انت اول ما بتنزلي البسله الميه بتهدى بترجع تبتدي تغلي تاني، الغلوه التانية تروحي شايلاها زي ما انت شايفه قدامك كده على طول بالمصفى، واقفه بقلبها ورحت رفعاها في مصفى تانية اتصفت كويس قوي من المية، وسبتها تتهوى ايه شوية لحد ايه ما تبرد حبه، وبعد كده هنعبيها. بصي زي ما انت شايفه قدامك لونها الاخضر ده لحد ما تطلعيها من الفريزر هتفضل زي ما هي، عمر لونها ما هيغير خالص. تمام. زي ما انت شايفه بقى، بصي حطيتها في المصفى ولونها حلو قوي وشكلها يفتح النفس. تفضل بقى خضره معاكي. الاكياس نظيفه، الطبق اللي انا بعمل بيه نظيف، المعلقه اللي بغرب بيها نظيفه، كل اللي هتستخدميه لازم يبقى نظيف جدا. تمام. هعبي بقى في الاكياس وهسحب منها الهواء كويس قوي واقفلها كويس قوي واحطها في الفريزر. دي هتفضل معاكي سنة بحالها، مش هيجرى لها اي حاجة. ولو حبيتي تجيبي حبة كمان يبقى انت عارفة ان دول اللي انت عملتيهم الاول وكاتبه عليهم التاريخ، التانيين هتبقي عارفاهم برضو وكاتبه عليهم التاريخ عشان تسحبي من القديم مش من الجديد. وما تنسيش لايك وشير وكومنتات حلوة منكم يا امارات.